مرحبا شباب، من قديم كل واعي بالزومبي. نوصل round 40 مع علي الزب. انظر انظر علي king. وانا احمد كريم، وعندي موقع البيت اسمه احمد كيرمر. لا تحاجون حاجون على احمد كيرمر. هذا اسمه علي king، اسمه اكس اكس فتحة اكس اكس علي king فتحة اكس اكس 56 ك password. انظر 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 round شباب، انظروا البيوك لا تمزح. شباب احنا لواعيب ماهرين جدا، يعني احنا لواعيب الصراحة شباب، احنا لواعيب من العراق، يعني تعبنا هواي لو وصلنا هذا ال round. يعني احنا لواعيب كلش لواعيب، اتحدى اي واحد يتحداني ولا عنده اعتراض طب على ايميل احمد كيرمر رسمي. شوي يتحداني وانا احسب اكس اكس علي king 56 اكس اكس. هذا موقع علي king، هذا هو قاعد يلعب، حصل على ال king. شباب شوفوا، لا جان لا. شوف 3-3 وصلنا الدوكس 3-3 شباب، 3D صار دوكس. والان شباب نكمل لكم سلسلة مع سلسلة تصوير راوندات كثيرة مع احمد كيرمر وع اكس اكس علي king. انظر شبابنا لاعب محترفون. شباب انظروا يا round، هذا ال round هاي الجقرات من round واحد عندنا الجقرات، احنا قبل نلعب عندنا الجقرات، من فكرنا نريد نلعب. هاي king يقاوم، انظر على king كيف يقاوم، خلاص كيف القبر لفه، هاي كيف يقاوم، هاي الزبر. طلع الزبر كيف يقاوم. انظر اللعب، يعني لاعب محترف بس انا العب احسن منه. انظر ال round زبر شباب، علي الزبر لحد الان قام في round 34. نورات خطر جدا ضد الزوب كثيرين شباب. شباب دائما لكم طريقة تهربون، جمعوا زومبي وقتلوهم. هذا بطق عم كتلوه. هاي الزبر يقاوم مهما يكون. لا علي الزبر واو متحمس، عرق عرق، خلينا نمسح العرق على الزبر. بس كنت مال الزبر.